كيف حالك؟ تخيلتك أن تأتي وتسألني هذا السؤال، وأقول لك لست بخير ولا أدري ما يمكنني فعله. أنام بمعاناة من قلقي وخوفي، من حزني ورهبتي، وأفيق وهمومي كل يوم تتزايد. أرى نفسي أحترق أمام عيوني وليس بإمكاني فعل شيء. حتى أقرب الناس لي وأصحابي خسرتهم. أصبحت أنتظر اليوم ينتهي لأعود إلى فراشي وأتأمل صورنا وتلك المحادثات التي يكاد الغبار يغطيها من فرط صمتها، ودموعي لا تكاد تتوقف. وأين أنت؟ وأين أنت يا غائبي؟ ماذا أقول لك؟ لم يعد لي قدرة على تحمل الكثير من الأشياء، وإني أتمنى لو أن بإمكاني الاختفاء من هذه الدنيا. بحياتي لم أتمنى أن ينتهي الحب الذي بيننا وأن يذهب وكأن شيئا لم يكن. كم هو قاس قلبك حين تمكنت من تخطي كل هذه السنين وأن تعيش حياتك بكل أريحية، وأنا لا أكاد أتوقف عن البكاء. أكل الحزن قلبي ولم أكد أدرك من أنا. كنت في حالة ضبابية غريبة بين وعي ولا وعي. تراودني التساؤلات بين الحين والآخر. لماذا بدوت كالأبد إن كنت عابرة؟ استبدلت العالم بك، فلماذا خذلتني؟ ماذا فعلت بقلبي ليتمناك لهذه الدرجة؟ كنت سأقطع مسافات الأرض جميعها لأداري خدشا طفيفا في يدك. كيف لو كان هذا الخدش في قلبك؟ إني أحببتك بكل ما فيني من خوف وضعف، كأني مقيدة بك لا أستطيع إخراج نفسي منك. استعمرت قلبي ومحوت تاريخه وغيرت محتواه، ورسخت وجودك وعززت كيانك، ثم رحلت. أخبرتك أن الهجر سيقتلني. هاجرت وتعمدت قتلي. آلمت روحي في رحيلك. عندما سئلت ماذا لو عاد معتذرا، قلت لأبكيته ليوم الدين ولن أغفر له أبدا. وإني كذبت حين قلتها، فوالله كنت أكتبها والقلب كان يعفو. وإني أحبك جدا رغم فقر اللقاء، رغم كل ما حدث، رغم الأسى والحزن الذي ملك قلبي. لم أستطع تجاوزك، فأنت وحدك محطتي الأخيرة ولا شيء بعدك. وهل تعتقد أنني سأنتمي إلى قلب بعد قلبك؟ اطمئن، ما زلت أريدك، وما يزال وجهك الفكرة الأخيرة قبل النوم، وما زلت تعنيني بالرغم من أنني لم أعد أعرف، بالرغم من أنني لم أعد أعرف عنك شيئا، ولم تزل معي، لكنك لا زلت بي، لا زلت تخصني، ولا زلت شخصي المفضل، ولا زلت أحبك في غيابك، في حضورك.